بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. معكم أمين برباطوف، وغادي نشرح لكم في هذا الفيديو الطريقة ديال الانستالاسيون ديال لي زابليكاسيون في الايباد وفي الايفون فابور. شحال هادي كان عندنا انستالوس كنستعملوه باش نتيليشارجيو لي زابليكاسيون نيشان في الايفون ونستاليهم. دابا مبقاش، واكتشفوا طريقة جديدة اللي هي غنشرح لكم دابا. هو عبارة عن تطبيق صيني بالشينوية كامل باش تيليشارجي لي زابليكاسيون في بيسي ديالك، ومن تما تانستاليهم نيشان في الايفون ولا في الايباد. اول حاجه غادي تيليشارجيو لابليكاسيون اللي ليان كاينين في الديسكريبسيون تحت. من بعد من تيليشارجيو غادي تلقاو الفيشي على هاد الطريقه، فيشي رار، كديروا ليه اكسترير ايسي وكيخرج لكم هاد الدوسي هذا. كندخلوا الدوسي وكنمشيو لابليكاسيون اللي كتهمنا اللي هي اي هيلبر. هي بزاق دوبل كليك غادي يطلع لكم كومسا، يقول لك برونشي ايفون. عندي ديجا واحد الايفون برونشي، ماشي هو اللي غادي نحتاجوه. المهم كيطلب منك الابليكاسيون، كتطلب لك بعدا دير الميزاجور. كنسدوها حيت الميزاجور ديالها جربتها ما كتيليشارجيش لي زابليكاسيون. نخدمو بالفيرسيون الحاليه. هاد الايفون ما كيهمش في الشرح، غادي ندير ليه ايجيكتي. المهم ملي كتحلو اول مره تيقول لك برونشي الايفون ديالك مع البيسي. اذا برونشي الايفون اللي غادي نشرح فيه هاد الطريقه ديال الانستالاسيون، وكيطلع ايفون دو امين كما كتشوفوا هنايا. وهنا هاد القائمه اللي على اليسار كاين فيها هاد الكتابه بالشينويه بالاحمر، فيها واحد يد شاده تفاحه. كنكليكيو تما وكنمشيو للبلاصه ديال الريشيرش هنا الفوق باش نكتبوا سمي ديال لابليكاسيون اللي بغينا تيليشارجيو. اول حاجه خصنا نلقاو شي ابليكاسيون لي بيي بالفلوس باش نتيليشارجيوها. نمشيو للاب ستور نشوفو باغ اكزومبل كاينه هادي سونيك كما كتشوفوا. دايره 2.69€، وما عنديش مانستاليا. نتاكدوا سوني دو هيدج هوغ. سونيك فوالا ريشيرشي ما كايناش عندي مانستاليا باش تاكدوا. اذا نمشيو نكتبوها في الريشيرش سونيك the hedgehog. ها هي. منين كتجيب لا سوري فوق لابليكاسيون سونيك ذا هيدجهوغ كيخرجوا لك جوج ديال لي بوطون، واحد بالخضر على اليسار وواحد بالزرق. كنكليكيو على الخضر. ديما باش نبغيو نتيليشارجيو اي ابليكاسيون كنكليكيو على اللي على اليسار بالخضر. اون فوا كتكليكي عليها هنا غيطلع واحد الرقم واحد، ها هو ابليكاسيون بدات كتيليشارجا. نمشيو نكليكي عليها كما كتشوفوا سونيك ذا هيدجهوغ كتيليشارجا. غادي نحبس الفيديو بما كملت التيليشارجمون ونرجع لكم. كملت التيليشارجمون ديال لابليكاسيون. منين كتسالي التيليشارجمون كتلقاو كتمشي من هاد البلاصه وكتلقاوها في هاد البلاصه اللي فيها جوج. نورمالمون ما خصش تكون مكتوبه جوج حيت عندي انا ميزاجور في الايفون خصني نديرهم. المهم كنكليكيو هنايا ونلقاوها هي اول وحده سونيك. كما كتشوفوا هنا اي ابليكاسيون كتيليشارجيها كتكون عندك في هاد البلاصه، كتلقاها باش تانستاليها سواء في الايفون ديالك ولا في اي ايفون اخر. كنجيو لابليكاسيون اللي تيليشارجينا وكنشوفوا في الاخر ديالها هنا كاين واحد البوطون بالخضر. اون فوا كنكليكيو عليه كتبدا تانستالا لابليكاسيون. وكنجيو الايفون وكنشوفوا ها هي هنا الانستالاسيون كتانستالا وكنتسناوها تبان. ها هي بانت سونيك تانستالا. ونجربوا لابليكاسيون واش خدامه. فوالا سيغا ديال سونيك.
خدامة كما كتشوفوا. هاد الشرح هذا كينطبق على اي ابليكاسيون بغيتي تيليشارجيوها. كما قلت لكم كتضغطوا على البلاصه الحمراء وكتكتبوا الغوشيغ السميه اللي بغيتو. وهنا واحد النقطه عندي بغيت نشير ليها، هنا كاينه ايفون وهنا كاينه ايباد. الا بغيتي تيليشارجي لي زابليكاسيون ديال الايباد غتكليكي تو سامبلومون على ايباد وتكتب في الغوشيغ السميه اللي بغيتي، ومن تبغي ترجع ايفون عاوتاني تكليكي على ايفون. دابا غادي نشرح لكم حاجه اخرى. كما كتشوفوا هنا في المنيو على اليسار، هنا هاد البارتي الاخرانيه مكتوبه ايفون 2 امين كتبان ار ا. هنا لي زابليكاسيون اللي عندي مانستالين في التليفون مكتوب وحدهم 7، يعني خصني ندير 7 ديال الميزاجور. منين كتجي لي هنا منين كتجي في الوسط كتلقى لي زابليكاسيون عندي انستالي وكتبقى هابط اللي فيها هاد البوطون، يعني راه خصها ميزاجور، خرجت فيرسيون جديده وديسپونيبل. كتكليكي هنا عندك تكون عندك جوج الخيارات ولا 3. ديما غتختار هاد اليد اللي شاده التفاحه بحال كيما هنا في هاد الاحمر، يعني ابليكاسيون كراكي غتانستال لك فابور. نقوموا بالتجربه في شي ابليكاسيون صغيره، فوتبول ماناجر كبيره بزاف. نشوفوا شي اخرى خصها ميزاجور. كاينه ام سي تيوب برو، كليكيو هنا وكتخرج لك هاد الاولى، تكليكي عليها وكتخرج هنا رقم 1. كتمشي وكتسناها تيليشارجي حتى هي. اون فوا كتيليشارجا كتانستال راسها. هادي صغيره فيها 5 ميغا تقريبا. اون فوا كتسالي التيليشارجمون ديالها كتانستال راسها في الايفون. باش تعرفها كتانستالا ها هي كدور هاد اللعيبه هنايا، و7 غادي تولي 6، يعني ميزاجور وحده نقصات. نتسناو هاد تسالي، ها هي سالات دغيا ولات 6. منين كليكي هنا نشوفو مبقاتش هاديك اليد اللي فيها التفاحه، يعني اجور. بطبيعة الحال اي ابليكاسيون فيها هاد اللعيبه بحال هكا واليد يعني خصها ميزاجور، تكليكي عليها وكتبدا تيليشارجي هنا. نتمنى يكون الشرح عجبكم، تكونوا فهمتوا كلشي. اللي ما فهمش شي حاجه يمكن ليه يراسلني ولا يسولني في كومونتير. شكرا لكم والسلامه.